يا العزاز ديالنا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا نشاركوا معكم بعض les modèles اللي دخلوا. عندنا هذا الكريب هذا ديال مصر. تبارك الله، les couleurs زوينين، تبارك الله، الالوان الترابيه، يعني اللي كيسولونا الكليانات عليهم، تبارك الله راه كيتواجدوا عندنا في المحل. كريب المصري غنديروا ليه واحد الثمن اللي ثمن مزيان، راه غيبقى ب60 درهم عوض 80 درهم، 60 درهم. العيالات اللي غتبغي الكريب ديال مصر راه متوفر عندنا في المحل، يعني اللي غتحتاج شي حاجة راه مرحبا بها. هادشي راه بالنسبة للكريب ديال مصر. وهنا بالنسبة les châles ديال مصر راه كيبقاو ب 60 درهم، يعني اللي بغات شي حاجة تواصل معنا. هادو les châles ديال الكشخه تا هما راه كيبقاو ب 100 درهم. كشخه ديال الامارات راه كتبقى ب 100 درهم. ما تبارك الله large de choix. هادي راه ليكرا ديال الكشخه، راه كيبقاو ب 100 درهم. ها ال bleu marine، ها المرتديله، ها الترابي، ها ال vert anis، ها ال bleu roi، ها ال bleu ciel، يعني تبارك الله راه كاينين les couleurs. اللي بغات شي حاجة تسكريني. طلع les châles ديال الكشخه تا هما. les châles ديال الكشخه ديال المناسبات 120 درهم، يعني اللي بغات شي حاجة 120 درهم، اثمنه جد مشجعه واللي ما كايناش في السوق، وشي حاجة première، شي حاجة اماراتيه، كشخه الاماراتية. اللي بغات شي حاجة يعني تواصل معنا. هما les châles وكاينين les foulards. Les foulards ديال la soie 100% تا هما راه كيتواجدو عندنا. 100%، يعني 100% حرير. ها معشوق الجماهير تواجد عندنا هنا. هادو راه كيبقاو ب200 درهم، هادو راه la soie 100%، الثمن ديالهم راه كيبقاو ب200 درهم. وكاين la soie بالخيط حتى هما. الناس اللي كتوجد الجليلبات ديال رمضان، ديال ان شاء الله ديال عيد الفطر حتى هو، تبارك الله راه large de choix، تبارك الله راه كاينين les couleurs. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا. الفولار هذا ديال الخيط والحرير الثمن ديالو راه كيبقى ب 120 درهم عوض 130، 140، 120 درهم، ثمن اللي ما كاينش في السوق. نشارك معكم واحد الزويقه راه يلاه جات، يعني عشاق اللي كيبغيو جوج تلوينات، عشاق la soie مع الخيط. هادي راه فيها deux couleurs، تبارك الله. هاد les couleurs هادو راه جوج الالوان، الناس اللي كتبغي جوج الالوان في الخيط والحرير، هما هادو راه كيبقاو ب120 درهم، يعني la soie مع الخيط كتبقى ب120 درهم. الناس اللي كتبغي ال simple، كتبغي ال uni، هذا راه كيبقى ب70 درهم. الناس اللي كتبغي l'aspect soie uni 70 درهم بلاصة 90 درهم، 80 درهم، 70 درهم. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا، صندوق الوصف. هما les châles هنا ديال la soie، الكشخه ديال الامارات، ها la soie. ها الناس عشاق ال plaqué or تا هو ان شاء الله راه غادي يولي عندنا في المحل. مرحبا بالجميع.